السلام عليكم متابعي ميرا تي في، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغينا نبارطاجيو معكم هاد الخير كما سلسلة الحلقات اللي غادي نديرو مع الاستاذ ديالنا، الاستاذ المتقاعد. نتوما ان شاء الله كما كتشوفوا راه déjà صورنا الفيديو على ايزا براون. المهم غادي نصوروا واحد الحلقة دابا باش تشوفوا القطيع كيفاش تقريبا. هادو راه بداو البيض تقريبا في رمضان الى عقلتو، راه كاين واحد الفيديو كنا déjà نشرناه، الفيديو اول بيضات الى عقلتو، اول بيضات ديال ايزا براون. كنا جينا صورنا في رمضان وعطاو اول بيضات، كنا وزناهم يلا كانت فيهم واحد 35 غرام او لا تقريبا واحد 30 غرام، كانوا باقيين صغار. واليوم ان شاء الله راه تقريبا راه علين دازت عام عليها، وتقريبا شوفوا كما كتشوفوا الاخوان باقي ما تنتفات ما والو، راه تقريبا قريبه تكمل العام، ولكن كنظن غادي يوصل عليها شهر 7 او لا 6 غادي ولا شهر 8 ولا شهر 9. المهم غادي تدخل في البداله، غادي تبدا تبدل الريش والانتاجية. الاخوان بلا ما نقول لكم الانتاجية مازال ان شاء الله غانا نشوفوا المتقاعد ديالنا يجي نديرو معاه حلقة، هو اللي غادي يعطيني les détails ديال هو اللي كنت معاه واللي كان مقابله هاد المدة هادي كاملة، وهو اللي غادي يعطينا التفاصيل ديال يعني شحال من بيضة كاينه وشحال من دجاجه كاينه، وكيفاش ال calibre ديال البيض واش كان كيكبر ولا بقى في الحجم ديالو. المهم غادي نطرحوا عليه بعض الاسئلة اللي هي في الصالح ديال الناس اللي بغاو يديروا هاد النوع ديال الدجاج. وكما كتشوفوا راه كاين البيض، ها هو راه كاين البيض هنايا، وبعض المرات راه كنصيفطوا طلبات بحال اليوم ان شاء الله غتكون واحد الطلبيه، غادي جيت باش ناخذ شي بيض وان شاء الله نصيفطوا الطلبيه الاخ ديالنا حتى هو راه كان باغيها. ولكن البيض الاخوان راه ما غاديش ماشي تشوفوا الدجاجات بلا ذكوره، هادو راه حنا درنا معاهم الفيومي ودرنا معاهم الدجاج الفرنسي، والصراحة عطاو واحد الخليط اللي هو ممتاز، لا في الحجم ولا في الشكل ديالو. مازال ان شاء الله غادي نديرو حلقة خاصة عاوتاني بالكتاكيت وكيفاش الالوان. كنسينوهم غير يكملوا شهر، يكملوا ان شاء الله شهر وغادي نصوروهم باش تشوفوا الكتاكيت كيفاش كيخرجوا ديال ايزا براون مع الفرنسي ولا مع الفيومي الذهبي. هادو كما كتشوفوا انتم الاعلاف اللي كيعطي راه هما هادو، ديما هو راه كيعطي غير الذرة مع العلف ديال البيض. ها انتم كتشوفوا الذرة مع العلف ديال البيض فقط، وديما الوكالات عامرين. علاش؟ لان الاخوان هاد النوع ديال الدجاج، باش نقول لكم واحد القضية، هاد النوع ديال الدجاج راه كيبغي ديما العلف يكون حداه. الا بغيتو الانتاجية خاص يكون ديما العلف حداه، ما خصوش يحيد. والماء راه داير له الماء لهيه كما كتشوفوا دابا، راه العلف كيعطش وراه الدجاجات ها هما برا. ولكن قبل ما نخرج نصور الدجاجات غادي نوريكم البيض، نوريكم البيض. البيضات ها هما هنايا، ها هما ان شاء الله غادي نجمعوهم. سميتو باش نديهم لهذا. شوفوا الاخوان هذه كيفاش دايرة اللون ديالها. هذا الاخوان هذا اللون هذا راه ما كيخرجش ديما، اللون هذا ما كيخرجش ديما، كيخرج مرة مرة وصافي. هانتوما هذا هو اللون ديالها الحقيقي، هذا هو اللون ديالها. وما تنساوش بان هاد الدجاجة هادي راه كتخرج كتسرح، يعني راه اللون ديال البيض ديالها راه ما حمرش بزاف، كما كتشوفوا راه ما حمرش بزاف، راه كتخرج كتسرح. كاينه عاوتاني هذه هنايا، يمكن هذه هي الحصيلة ديال اليوم. كاينين هنايا 5 وهنايا 6. هو راه كانت عنده الى عقلتو في البداية ديال فاش كانوا نهار بداو له دجاجه البيض، راه كانت عنده تقريبا شي 25 دجاجه، ولكن هنا ما كنظنش راه كاينه 25. اللي كما كتشوفوا الدجاج هادئ جدا. كاينه هذه brown، هذه شوف كيفاش دايرة ما شاء الله، غتجي عندك ما عندهاش مشكل. هات هذوك الكره اللي درتهم هادو شوفهم، هذا الفرنسي وهذا تا هو فرنسي. درنا الاخوان درنا فرنسي ديال جوج اشكال، حيت كلهم كيقول لك فرنسي، فهذا راه رجليه بويض وهذا رجليه صفر، والفيومي راه هو. هانتوما كتشوفوا، نشوفوا هنايا شنو كاين. دابا راه شافوني انايا بحال تخلعوا، مولفش كنجي عندهم. هنا الاخوان غير كيباتوا، ولكن واحد التقيبه اللي كيخرجوا هنا غير كيباتوا. هانتوما كما كتشوفوا هذوك العلافات حتى هما راه عامرين حتى هما بالعلف. المهم الفيومي الصراحة ما كيخرجش من هنايا، كيبقى غير هنا ما كينقصش. المهم الذكر هو هذا ديال الفرنسي، راه باقي الذكوره بجوج بيهم، هذا وهذا راه باقيين صغار، باقيين صغار، يعني ما العمر ديالهم ما كبيرش. داكشي باش خليناهم، يعني باش يلا بداو حتى هما في التخصاب، يلا بداو في التخصاب. وكنا واحد الوقت الفيديو اللي صورنا راه كنا كنجيو عند الدجاج، كان يعني الدجاجات محتاجين الذكورة، يعني هذاك الشيء باش اضطرينا اننا نديرو معاهم هاد الفرنسي. في الاول درنا معاهم الصراحة، درنا معاهم سميتو Leghorn احمر، ماتوا الذكورة. جبنا l'Australorp حتى هو مات، ولكن الصراحة نظرا لشويه كانت هنايا، كانت شوية د الحرارة هنايا، هاد البلاصة هادي كتكون سخونة بزاف في الصيف، وكتكون مزموته شي شوية، كيكون الجو بحال مزموت، فهمتوا، كيكون الجو بحال مزير هنا، كتكون الحرارة والزمت، يعني الهواء ما كتكون. وسبحان الله، وانا بعدا الدجاجة دي كنتعجب لها، يعني قاومات الحرارة ديال الصيف كما قلت لكم، راه رمضان العام اللي فات، وقاومات الحرارة وبقات في الانتاجية ديالها، يعني الانتاجية بقات، يعني ما نقصاتش. وكنت انا ديما يعني متبع القاطع، كنت ديما متبع القاطع شحال وصلت النسبة، شحال وصلت. المهم داك الشيء غادي نخلي سميتو غادي يجي باش غادي نصورو مع حلقة خاصة هنايا، وهو اللي غادي يعطينا التفاصيل ديال الدجاجة. وترقبوا ان شاء الله الحلقة الثانية ديال سميتو ديال على إيزا براون مع الفرنسي. ومازال ان شاء الله كما قلت لكم غادي ندير واحد الحلقة خاصة مع الكتاكيت، باش نشوفوا الاخوان، نشوفوا ندخلوا هادو، ربنا يدخلوا لينا. دخلوا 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 نصوروا معكم، دخلوا اخوان. الذكر هو هذا، دابا راه خايف مشى. الذكر ممتاز صراحة، ممتاز الذكر. دابا الصراحة راه كاينه المقاتلة هنا ما بين هاد الذكور هادو، خصوصا داك الذكوره بجوج. هذا اللي شي شوية باسل هو اللي شي شوية مسيطر عليهم، هذا شي شوية ساهل، هذا اللي رجليه بويض. دابا المقاتلة نايضه ما بين هذا وما بين الفيومي، ولكن كلشي درنا التجارب ديالهم، بقالنا فقط غير نبارطاجيو معكم الصور اولا الفيديو باش تشوفوا شنو كاين. الصراحة هاد النوع ديال الدجاج ساهل، ما فيه لا تبرزيط لا والو. هانتوما حتى ال grillage ما عاليش بزاف، هانتوما تقريبا 2 متر هنايا، كذلك 2 متر، كذلك حتى هنا 2 متر، ما عاليش. وهكاك يعني وما كينقص الفيومي. الفيومي اللي كنت كنقول انا غادي ينقص، صدق ما كينقصش. علاش؟ لان لقى النتيوات هنايا صافي وكلاس، بان لي بحال العدد ديال النتاوي هنايا نقص، بان لي بحال العدد نقص. المهم حتى يجي ان شاء الله وغادي ندير واحد الحلقة عاوتاني، هو اللي غادي يعطينا التفاصيل ديال الحلقة. وتهلاو لي فراسكم، الى اللقاء، مع السلامة، الى الحلقة المقبلة ان شاء الله.